السلام عليكم، تحية احترام وتقدير للناس اللي كيشوفوا هذا الفيديو كاملين بدون استثناء. عزيز المكناسي ما خرجش باش نهضر على الهليوي، ولاني عندي تساؤلات، وهاد التساؤلات مشروعه من حقي نسولها لمن؟ لحركة 20 فبراير. حركة 20 فبراير اللي تكونات بين قوسين وتجمعات بلا اخبارنا حنا الشباب، لان الا دارت في الفيسبوك ماشي كلشي في المتناول ديالو الانترنت، وماشي كلشي في المتناول ديالو يمشي للسيبر، وماشي الشعب المغربي كله كان عارف هذا الشيء. يعني حركة 20 فبراير الا جينا نديروا لها تحليل، وما ماشي محلل انا سياسي ولا انا، غير على حسب ملاحظتي المتواضعة كشاب مغربي اتكلم. انضمت حركة 25 فبراير في مصر، وقبلها ثورة الياسمين في تونس، ومن موراها 17 فبراير في ليبيا. علاش عاد تكونت حركة 20 فبراير؟ الا كانوا هذوك حسوا بالفساد مع الرؤساء ديالهم اللي هما مرشحين على ظهر الشعب رؤساء، وحسوا بالكرامه بانها نقصت عندهم، علاش نتوما نتو كونتو؟ لان نقول لكم المطالب اللي كتطالب بها 25 يناير في مصر، اسقاط الحكومة، اسقاط النظام، كرامة، تعديل الدستور، يعني تقريبا من نفس المطالب تطالبوا بها نتوما كشباب. ولكن انا عندي واحد السؤال، من تمثلون انتم؟ هل شريحة شبابية ام شريحة المجتمع المغربي ككل؟ تمثلون انفسكم؟ لان اللي بغى يعرف الهموم ديالنا ولا الهموم ديال الشعب المغربي، نتوما كتقولوا حركة 20 فبراير تتمثلونا، ما هبطوش خديتو استطلاعات الراي لمدة وجيزة جدا جدا قصيرة بزاف المدة باش كونتو من 25 فبراير ل 20 فبراير، 25 يناير ل 20 فبراير، راه 25 يوم. نتوما المطالب ديالكم اللي طلبتو في هذه المدة وجلستو بيناتكم وتجمعتو بيناتكم ورسلتونا في الفيسبوك، اللي عنده شي فيسبوك راه غنخرجوا ل 20 فبراير، غنخرجوا ل 20 فبراير. يعني ما كاينش تعبئة، ما كاينش، ما جيتوش سولتوا الهموم ديال المواطنين في الاحياء والشباب والامهات والاميين والمعاقين وكل واحد والمطالب ديالو. مشيتو نيشان الملكية برلمانية، اسقاط الحكومة، حل البرلمان، وهذا الشيء هذا اللي كطالبوا به نتوما باش عرفتونا حنا متفقين عليه، باش عرفتونا متفقين عليه. واش هبطتوا عند الشعب كله قلتوا له هذه الهضرة هذه وقال لك هذا الشيء اللي خصنا؟ حنا ما يمكنناش نقول لكم واحد القضية، حنا كشباب، حنا انا في مدينتي كنتسائلوا بيناتنا وتنجلسوا في القهاوي واش شنو طرا لك في هذه، راه خير الحمد حنا معمرنا. وتا ما تنساوش الا نتوما في حركة 20 فبراير في الفيسبوك ديالكم جمعتوا 36000، راه خرجت مغاربة وانا افتخر فيها 149000 كلهم ما متفقينش معاكم، كاع ما متفقين معاكم، منهم حتى انا ما متفقش. لان حنا في بلادنا الا حاسين بظلم ولا حاسين بفساد، ما سمحوا لي نقول لكم واحد القضية، واش هذا الاحتجاج ما حسيتوا بالفساد وخص الكرامة تكون وهذه حتى نظن الشعوب الاخرى ثاروا على الرؤساء ديالهم؟ هذا سؤال انا هنايا هي كنتسائل، لان شحال من مرة كتبت لكم في الفيسبوك ديالكم كتمحيو الاسئلة ديالي شحال من مرة. انا دابا بغيت نهضر معكم بالصوت والصورة، كيفاش الاحتجاج والمظاهره بعد الخطاب الملكي. قلتو كاينه خرجه في 20 مارس، كاينه خرجه في 20 مارس، نتوما كشباب 20 فبراير. واش حنا كشفنا الدول عظمى وناس عندها مصداقية كالاتحاد الاوروبي والبرلمان الاوروبي وزيد شحال من دولة اشادت بالخطاب الملكي اللي هو تا هو راه ثورة هادئة ما عند ملك تيبغي الشعب ديالو. ما نثيقوش في الخطاب الملكي ونثيقوا فيكم نتوما، نهبطوا معاكم للشارع 20 مارس. في نظركم باش غادي نطالبوا حنا اكثر من اللي دار الملك في الخطاب ديالو؟ وماشي وعود، هذاك راه عنده سيدنا عنده مصداقية دولية، هذا معترض، هادشي معروف عندكم وعندي وعند الناس كاملين. سيدنا الملك عنده مصداقية دولية، يعني ما يمكنش يواعد هي وعود، هذا راه غادي يكون تغيير. وكلشي الصحف اشادت به، النص فيكم بغى يخرج في 20 مارس فرحان بالخطاب الملكي، والنص الاخر لا قال لك باقي مطالب عالقة. واش هاد المطالب جيتو سولتونا عليها حنا كشعب مغربي؟ هبطوا عندنا للشارع قولوا لنا شنو خصكم باش تقولوا تنوبوا علينا. دابا نتوما كتنوبوا علينا، الا كتنوبوا علينا راه خصكم تهبطوا عندنا. نتوما منين كتنوبوا علينا مثلا وقلتوا الشعب المغربي خاصو رانا نحلوا البرلمان، اذا منين البرلمان ما نايبش علينا، البرلمان اللي نتوما دابا ما تايقينش فيه ما نايبش علينا، شكون نتوما باش تنوبوا علينا؟ خصكم تعرفونا براسكم، خصكم تعرفونا براسكم، نعرفوا حتى حنا هاد حركة 20 فبراير الا هي معانا ولا شنو. انا تنقول دائما ما هي مطالبنا نحن كشباب؟ راه حنا ماشي قلنا لكم اخر الملكية البرلمانية، حنا ما جيتوش عندنا وسولتونا. انا دابا واحد من الشباب وضربوني في الاف وملايين. سمح لي، اللي تيجي يكتب لكم ويشجعكم يقدر يكون ماشي مغربي، لان الفيسبوك عالمي، يقدر ما يكونش مغربي. تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم، انتم شباب طموحين، ولكن المطالب في حدود اللي نبغيوها حتى حنا معاكم، تمثلونا حتى حنا. تقولوا نهبطوا ل 20 مارس باش ضمنتو نتوما كحركه ما غادي يوقع والو في الشارع، لا تخريب لا والو. الى ضمانات عندكم؟ واش نتوما في اخباركم بان الناس كاين عندنا نسبه امية، كاينين الناس اللي عزيز، كاين الناس يخرجوا من ال terrain فرحانين بالفرقة ديالهم وتيخربوا طوبيسات وقهاوي وكذا. حركة تهبطوا للشارع باش ضمنتوا بان كلشي مثقف اللي غادي يخرج معاكم، كلشي باغي يخرج سلمي، كلشي. الا كاينه شي مظاهره جديدة ونكونوا شعب مثالي بلا ما نهبطوا للشارع. علاش زعما الهبوط الى الشارع ضغط؟ على من غنضغطوا؟ على من؟ انا قلت لكم الخطاب الملكي راكم نتوما فهمتوه وفهموه دول اخرى كاع اشادت بهذا الخطاب الملكي، وماشي خطاب، هذا راه تغيير، هذا راه تغيير باينة بلا ما نبقاو نغطيو الشمس بالغربال. اخوتي الله يسهل عليكم، انا تناديكم وتناشدكم اننا نتجمعوا على خير هذه البلاد. حنا ما بغيناش، حنا ما متفقينش على هذا 20 مارس كشباب مغاربة وراء خطوات الملك، وحنا عارفين شنو هي بلادنا، وحنا تايقين في سيدنا، تايقين في سيدنا بانه غادي يكون تغيير، وحاسين بانه غادي يكون تغيير. وديك الشيء اللي وقع في الشعوب الاخرى تيبقى شغلهم، وهما عارفين باش حاسين، هما اللي عارفين باش حاسين. اما موعد الكرامة يوم 20 مارس، ايه الكرامة اللي بغينا نعرفوا؟ الكرامة حنا عبيد، حنا دايرين، حنا فاعلين المطالب ديالنا. واش عمرنا احتجينا على شي مجلس البلدي في الميزانية ديالو؟ ديك الميزانية راه ديال المدينة، خصهم يبنيو مساجد، خصهم يتبناو مدارس، خصهم يتبناو ملاعب، خصهم يتبناو سميتو حدائق ترفيهية للاطفال، خصهم. وهذا هو الاحتجاج. عمرنا حاسبنا شي مجلس بلدي حنايا واخرى. نتوما 20 فبراير قبل ما ينوضوا هاد الثورات في الشعوب الاخرى، عمر سمعناكم تثرتوا على شي مهرجان تيتخسروا فيه الملايير؟ عمركم درتو في الفيسبوك يلا نحاسبوا مرشح كيجي من الانتخابات للانتخابات؟ احنا خصنا نجلسوا للطبله ونجلسوا كشباب في الفيسبوك ونتناقشوا على المسائل بالدرجات. نيشان حل البرلمان. البرلمان اصلا كنتو عارفينها وانا عارفها وبزاف مني كلشي عارفها، بان تيمشيو لتمايا وكاين اللي ما كيمشيش، كاين اللي تنترشحوا عليه حنا وما كيمشيش، حتى لا مشى ما تيجلس ولا ما يمشيش كاع. عارفين بان البرلمان هادشي معروف. اسقاط الحكومة، شكون هي هاد الحكومة اللي غديروا نتوما؟ شكون هو هذا اللي بغيتوه نتوما يعدل الدستور؟ شكون نتوما اللي كطالبوا؟ ياك الملك قال، سيدنا قال بان غيكون تغيير دستوري ودار لجنة وتايق فيها، وحنا راه تايقين في الملك. كيفاش ما نثيقوش بالخطاب سيدنا؟ وكبرنا حنا ولاد جدودنا وابائنا وحنا ودابا ولادنا كبرنا في مملكة فيها ملك وما نثيقوش فيه، ونثيقوا فيكم نتوما اللي تكونتوا شهر من مور الثورات العربية. هذه راه هي تساؤلات، لان كتبت لكم ماشي غير انا، كاين واحد الصديق تيكتب لكم copier coller comme quoi الا جبتو ثورة من مصر وبغيتو ديروها في المغرب. حنا بوحدنا، حنا المغرب بوحدو، مغرب ماشي مصر، ماشي بحرين، ماشي يمن، ماشي موريتانيا، ماشي جيبوتي، ماشي طوكيو، حنا مغرب. يعني خص عندنا خاصيات ديالنا وحضارة ديالنا وتقاليد ديالنا. هادشي اللي بغيت نقول لكم. وبغيت نقول لكم واحد القضية، انت تريد وانا اريد والله فعال لما يريد. وربي ان شاء الله كنطلبوا من عند الله سبحانه وتعالى باش نكونوا شباب واحد، وقفه رجل واحد مع الخطاب الملكي ومع سيدنا، وغادي يكون غير الخير. اما راه هذا الشارع مظاهرات تعديل كذا، كاين بزاف اللي ما غيفهموش هضرتكم، بزاف بزاف. كاين عيالات كبار، كاين اطفال، كاين اللي ما قاريش في الشباب، كاين الناس. كاين بزاف د الحوايج اللي ما الخطاب الملكي حنا بالعكس نهبطوا ونفسروه للناس ونديروا نقولوا كاين الامل الحمد لله في سيدنا، وكاين هكا. خصنا نمشي نقولوا نخرجوا للشارع ونحرضوا الناس. سمحوا لي، انا مواطن مغربي اتناقش بالصوت والصورة، لان ما سمعتوليش في ال message ديالي وانا بلغت لكم بهذه الطريقة هذه الصوت والصوره، وانا قلت لكم انت تريد وانا اريد والله فعال لما يريد، واللي دارها ربي ببلادنا هي اللي غتكون. والله ينصر سيدنا والله يعاونو. وتنتوما شوفوا الحقيقة شنو هي، ماشي تقولوا راه ماشي الشارع هي المطالب. هبط للشارع قول شنو غادي يطرا في الاخر، شنو ولا ما تطبقاتش سميتو الهضرة اللي كتقولوا نتوما، شنو باغي ديروا اخر من مور هادشي؟ ان شاء الله باذن الله عمر ما غادي يوقع داكشي اللي وقع في مصر وفي ليبيا، ولا عمره ما يوقع هنا باذن الله. الله بغى بنا السلام، حنا طالبين غير السلام والسلم والامان والطمانينة، والملك ديالنا موفرنا هادشي اللهم لك الحمد. وغادي يكون تغيير، وهادشي راه بان تيبان في 12 سنة الملك بزاف د الحوايج اللي دارهم، فهمتي؟ بزاف. كنتو تخرجوا ك20 فبراير تشيدوا بالانجازات الملكية والانجازات والمشاريع. وشكرا لكم وسمحوا لي انا ثقلت عليكم، انا راه غير شاب مغربي، ولكم مني اجمل التحيات والسلام.